ماكياج اللي يستاهل تشريه واللي لازم تنفيستي فيه au moins خطره في حياتك. عندكم هادوما les deux mascaras اللي يحوسوا على ال volume et à la fois تانيك la longueur. كاين هادوما les deux mascaras تاع la marque Maybelline. هذا هي le spray fixateur تاع L'Oréal اللي جاي كلي la laque. هذا vraiment البنات، اذا مازال ما سيتوه ومازال ما جربتوه، يشد لكم الماكياج ديالكم toute la journée بلا ما يزغد لكم. لا تحبوا un effet اللي يكون مشمخ، يعني مخدوم بالماء، كاين هذا تاع NYX ولا كاين تاع Maybelline. اذا مازال ما جربتي تاع e.l.f. هادوما liquid blush، راكي vraiment تراطي. ما تقولي ليش برك مازال كي en 2025 ولا راكي داخله في 2026 ومازال كي تشري تاع Rare Beauty alors que هذا beaucoup moins cher عليه. Un fond de teint تانيك اللي يمدلك un effet تاع فيلتر واللي يستاهل، وزيدي تانيك جاي خفيف على la peau ما تحسيش، Easy Blur تاع Huda Beauty اللي كاين بزاف اللي انفيستيو فيه وما ندموش. Poudre libre اللي لازم تنفيستيو فيها البنات، هذه تاع Huda Beauty. اذا مازال ما انفيستيتي فيها راكي تراطي. هاي راح تشد لك des mois، يعني vraiment capable تشد لك même عام اذا ما تماكييش بزاف. Highlighter poudre اللي يستاهل ويمد لك un effet vraiment بزاف شباب ونقي على la peau ديالك تاع Rare Beauty. هدايا une marque اللي تستاهل باش ديروا les sourcils ديالكم، عندكم Got2b. Côté تاع les gloss، ما كاش خير من هادوما les gloss تاع Difter. ما تروحوش تحوسوا ailleurs وتشرو une autre marque parce que les gloss تاع Maybelline هادوما يمدوا لكم un effet بزاف شباب و les make-up artistes يستعملوهم. قولي لي دا راكي حابة نحط لك des mascaras اللي يكونوا بزاف شابين وزيدي تاني كيمدوا لك ال volume و la longueur وماشي بزاف غاليين.